السلام عليكم ورحمة الله. أنا لوسندا، أهلا بيكم في مطبخي. النهاردة هنعمل مع بعض وجبة كلنا بنحبها وبنشتريها من أشهر المطاعم وبندفع فيها فلوس كتير قوي. النهاردة هنعملها بمكونات بسيطة موجودة في البيت وموفرة. هي وجبة التشيكن ستريبس والرز الريزو والبطاطس الفريسكاس وصوص الفريسكاس. قبل ما نبتدي هنتكلم عن المقادير وطريقة التحضير. ما تنسوش تعملوا لنا سبسكرايب وتفعلوا زر الجرس ولايك وشير للفيديو عشان يوصلكوا كل جديد. في البداية هنجهز التشيكن ستريبس. هنحط كوباية من الدقيق، نص كوباية من النشا، معلقة صغيرة بيكنج باودر، والتوابل توم باودر، بصل باودر، فلفل اسود، ملح، بابريكا، زنجبيل. طبعا احنا دلوقتي بنعمل الطبقة الخارجية بتاعة التشيكن ستريبس. بنقلب كل التوابل مع بعضها. بعد كده هنقسم الدقيق لجزئين، جزء هنسيبه زي ما هو والجزء التاني هنحط عليه كوباية من الزبادي ومعلقتين كبار من الخل ونخلطهم مع بعض كويس. طبعا الزبادي والخل بيخلوا الفراخ بيضة من جوه وجوسي جدا ومقرمشة وما تفكش مننا. وهنبتدي نضيف المية بالتدريج لحد ما يبقى معانا عجينة سايلة شبه عجينة الكيك. بعد كده هنجيب الفراخ قطعناها شرايح بالشكل ده عشان تستوي. طبعا بعد ما غسلناها ونقعناها في ميه وملح وخل وليمون وسكر. وبعد كده هنقلبها كويس جدا فيها ونعينها في التلاجة حوالي 4 ساعات وممكن ليلة كاملة. بعد كده هنعمل الصوص بتاع رز الريزو، اللي هي نص كوباية من الكاتشب، معلقتين كبار من العسل الأبيض، ومعلقة صغيرة من العسل الأسود، وممكن نوع واحد بس من العسل حسب المتوفر. بعد كده هنضيف معلقة صغيرة من الصويا صوص ومعلقة كبيرة خل أبيض، معلقتين كبار صوص الباربيكيو. وبعد كده هنضيف عليها مجموعة التوابل اللي هي نص معلقة من كل حاجة، ملح، شطة، توم باودر، بصل باودر، ونقلب كويس جدا ونسيبه على جنب. بعد كده هنبتدي نعمل الرز. هنحط معلقتين من الزيت مع مكعب زبدة ونوزعها كويس في الحلة علشان تدوب. بعد كده هنبتدي ان احنا نحط معلقة ونص صغيرة من السكر ونكرمله لحد ما يوصل للون بني خفيف. بعد كده هنبتدي ان احنا نضيف عليها بصلة متقطعة صغير ونقلبها لحد لما تدبل بسيط كده. وبعدين هنبتدي ان احنا نضيف عليها مكعب من مرقة الدجاج، نسيبها معاها لحد لما تدوب. بعد كده هنضيف عليها كوباية ونص من الرز البسمتي، غسلناه ونقعناه ربع ساعة وصفيناه كويس جدا ما يبقاش فيه اي مية، ونقلبه كويس قوي مع كل الحاجات دي. بعد كده هنبتدي ان احنا نضيف عليه التوابل اللي هي نص معلقة كركم، نص معلقة كاري، شطة، فلفل اسود، ملح، ونقلب كويس جدا لحد لما كل رزاية تتغلف باللون الاصفر. وهنحط معانا حوالي 4 معالق من الصوص اللي احنا عملناه عشان الرز ونقلبه كويس قوي فيه. بعد كده هنحط المية لكل كوباية رز كوباية ونص مية ونقلب كويس. بعد كده هنغطيها ونسيبها تستوي. هنا طلعنا الفراخ بعد 4 ساعات من التلاجة. هنا الدقيق اللي احنا ما حطيناش عليه حاجه هنضيف عليه نص معلقه من الكركم ونص معلقه من البابريكا مع التوابل التانية. وهنبتدي ان احنا نشيل الفراخ من الدقيق السايل للدقيق الناشف ده ونحطه في زيت سخن. بعد كده هنبتدي نحضر الصوص الفريسكاس. معانا بصله صغيره، معلقه كبيره من الخل، رشه شطه، نص كوبايه من المايونيز، ربع كوبايه من المستردة، نص كوباية من الكاتشب، نص كوباية من الخيار المخلل ومتقطع صغير. وبنقلب كل المكونات مع بعضها كده. صوص الفريسكاس جاهز معانا. بعد كده هنبتدي ان احنا نجهز
البطاطس الفريسكس هنحط كوباية من الدقيق، نص كوباية من النشا، توم باودر، بصل باودر، شطة، بابريكا، جوز الطيب، فلفل اسود، ملح، ربع معلقة قرفة. هنقلب كل المكونات مع بعضها عشان تندمج كويس قوي. هنكون مجهزين البطاطس ومقطعينها اتخن شويه من البطاطس المقليه العاديه، وصفيناها بس يعني منديه شويه. هنبتدي ان احنا نخلطها مع كل خلطه الدقيق والتوابل بحيث ان كل البطاطس تاخد من الدقيق والتوابل، وننزلها في زيت سخن لحد لما تستوي بالشكل ده. هنا الوجبة معانا كاملة. طبعا هي اوفر بكتير واطعم وانضف بكتير من اللي بناكلها بره. ويا رب تكون الوصفة عجبتكم وتجربوها، وهستنى تعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.